سلام الكبيدات الغزيولات اللي منورين لي القناه. الحمد لله العائله ديالنا كتزيد وكتزيد تكبر. انا فرحانه بكم بزاف وتعرفت على شي ناس زوينين وقلبهم بيض. شكرا لكم بزاف وشكرا لكم على الدعم ديالكم والتعاليق الزوينه ديالكم. جيت البنات وجبتكم قصه جديده، قصه بعنوان في الليله الدخله قلت لراجلي بلي انا حامله. اجي تشوفوا البنات التصرف اللي تصرف معايا، والله يا البنات ما توقعت منه. قبل ما نبدا القصه ديالي ما تنسونيش باللايك والمتابعه على القناه باش يوصلكم كل جديد، وما تنسوش حبوباتي تبارطاجيوها مع الحباب والصحاب باش ياخذوا منها عبره. هنا فين غادي تبدا قصتي. السلام عليكم، انا سميتي نزهه، في عمري 23 سنه. كنت خدامه في واحد البوتيك ديال اللباس. كنت كنمشي من 9 حتى 6 ديال العشيه. وواحد النهار وانا نتعرف على واحد الولد، بقينا كندويو حتى طورت العلاقه ديالنا. كنا كندويو البنات كل نهار حتى ولفتو البنات بزاف وبديت كنبغيه. واحد النهار البنات هو يتقرب مني وانا رفضت. ملي رفضت البنات هو تقلق وقال لي اذا ما كتبغينيش. قلت له لا كنبغيك ولكن ما نقدرش نسلم راسي ليك، اجي لدارنا ويكون خير. قال لي بنت الناس ما نقدرش نجي لداركم، انا الحاله الماديه ديالي صعيبه شويه، نجمع شي حاجه ديال الفليسات ونجي نتقدم لك حتى انا كنبغيك، حتى انا الليل كامل كنبقى نفكر فيك. وقلت له راه انا ما نقدرش نمشي معك. نهار السيد تعصب ومشى بحاله. بديت كنستناه يصوني ليا بالليل ما صاناش، لا غدا خرجت مع 6 ديال العشيه اللي مولف كيجينا عندي للخدمه ما جاش. ما قدرتش نتصل به انا، قلت خليه هو يتصل بيا. بقيت على هاد الحاله سيمانه وانا كل نهار نقول دابا يتصل دابا يتصل. استمرت البنات في خاطري صراحه، كنت ولفتو وبديت كنبغيه. واحد النهار وانا نصوني ليه صبرت بزاف وحتى عييت، قلت ارا نصوني ليه. ملي صونيت ليه قلت له ياك لاباس واش طاري لك شي مشكل؟ قال لي البنات المشكل ديالي هي انتي. قلت له علاش اشنو درت لك؟ قال لي راني كنبغيك وانتي ما كتبغينيش. قلت له لا حتى انا كنبغيك وعندي عزيز وتعلقت بك بزاف، كما كنتش كنبغيك كاع ما نتصل بك. قال لي كنتي كتبغيني ديال بصح. كمشينا انا وياك للدار ديال صاحبي ونعسنا مع بعضنا. قال لي البنت اللي كتبغي كتنعس مع الشخص اللي كتبغي. قلت له لا انا ما نقدرش نسلم راسي. قال لي شوف انا كنوعدك نتيا ديالي وانا كنبغيك. وقال لي شوف الا ما تيقتينيش انا ندوز لك ماما ودوي معاك. البنات دوز ليا ماما. قالت لي كي دايره بنيتي؟ لاباس عليك؟ بني دوالي عليك وبني ناوي المعقول وباغي يجي لداركم، هي غادي يجمع شويه ديال الفليسات ان شاء الله غادي نجي عند والديك ونخطبوك. صافي البنات انا تيقتو. من بعد قال لي سمعتي ماما اش قالت؟ انا ديما كندوي عليك وانا ديما حرق راسي عليك وانتي والو لا مبالاه. قال لي اش قلتي؟ قلت له لا ما نقدرش. قال لي شوفي نهار النهار ما كنعرفك ما كتعرفني، نتينا في الطريق وانا في الطريق، غادي نشوف البنت اللي غادي تبغيني وتعطيني راسها وفي الاخر غادي نجوج بها. قلت له الا مشيت معك غادي تجوج بيا؟ قال لي ياها بنت الناس راني وعدتك غادي نجوج بك وانا كنبغيك وما نقدرش نفرقك، زعما الا نعست معك غادي نضيعك؟ لا انت ديالي. المهم بقى عليا بالهضور حتى مشيت مع هي البنات حتى سلمت راسي ليه. البنات دخلنا للدار ديال صاحبو. الدار كانت خاويه، صاحبو كان كيجي ليله هي الليل. المهم اتصل بصاحبو وقال له كاينه معايا شي بنت. داك صاحبو ما بانش داك الليله. نعست مع هي البنات طرا اللي طرا. ملي سالينا بديت كنبكي. قلت له ياك تسمح فيا انا ثقت فيك؟ قال لي لا انت حمقى انت ديالي، انا عندي خوتي ما نبغيش حتى على خوتي وصافي. دابا عاد عرفتك بلي انت كتبغيني وعمري نسمح فيك. المهم البنات لسا اللي عنده، المهم بقى كيدوي حتى خلاني صافي تيقتو. كل نهار يخرج مع 6 كيديني لدار صاحبو، كندوزو فيها واحد ساعتين وكنمشي بحالي. كل نهار مدة ديال 3 شهور البنات. واحد النهار البنات قلت له بلي انا حامله. ما تتوقعوش البنات اش قال لي، وحتى انا ما توقعتش يقول لي هذيك الهضره. قال لي سيري طيحيه. قلت له لا انا ما نقدرش نطيحك بنتي، انا بزاف د الناس طيحوا ولادهم وماتوا. قلت له انا ما نقدرش نضيع راسي.
وحتى غضب الله ما نقدرش نطيح ولدي. قال لي علاش ملي نعستي معايا ما كنتيش كتغضب الله؟ قلت له كيفاش؟ ياك ما كتبغينيش؟ قال لي كنبغيك الحمقى، ولكن ما مستعدينش دابا الولاد. انا مستعديه باش نجمع فليسات ونجي نخطبك عاد نفكروا نديروا وليدات، اما دابا لا، مازلنا باقي صغارين وخلينا نعيشوا حياتنا وبقاو عليا بالهضر. قلت له غادي نمشي نفكر وغادي نرد عليك. الغدا صانع ليا، قال لي اش بالك نمشيو اليوم نطيحوا الوليد قبل ما يزيد يكبر؟ قلت له لا، انا ما نقدرش، ما نزعمش نطيح كبيتي. قال لي انا ولا هو؟ قلت له ياك صافي غدرتيني، ياك اللي انت قلتي لي ما غاديش تسمح فيا. قال لي شوف يا بنت الناس، يا اما انا يا اما وليد. صراحه البنات انا خفت نطيحو، وبقيت كنسول ودخلت للانترنيت كنشوف شحال الناس توفاو. وساعات بقيت كنفكر، قلت لا ما غاديش نقدر نطيح الوليد. واحد النهار هو يقطع عليا المكالمه، كنتصل به ما كيجاوبنيش. واحد النهار وانا صارت له ميساج، قلت له شوف انا غادي نطيح هاد الولد هذا. قال لي صافي انا كنعرف واحد السيده كطيح الولاد وحسي مسي حد ما يعرفنا. صافي مشيت مع هذاك الصباح وانا مخلوعه وجالسه هي كنبكي والطريق كامله كنلومو كنقولو ياك ضيعتيني في حياتي، ضيعتي لي شرفي. كيقول لي شوفي هاد بنت الناس انا باغاك، ولكن ما بغيتش هاد الولد هذا دابا. قلت حتى نديرو شي عامين عاد نديرو الوليدات، خلينا نستمتعوا بعدا ببعضنا عاد نديرو وليدات. صافي مشيت البنات عندك اللي غادي تحيد ليا الوليد، وانا كنشوف واحد السيده خارجه كتبكي والدمايات اللي حيدت لها وليد مخلوعه كتقول السيده غادي نفقدوها. ديك الساعه تخلعت وهربت. هو كيعيط ليا كيقول لي اجي راه ماشي بحال راه ماشي ضروري يوقع لك اللي وقع لها، راه كل واحد وكيفاش. وانا قلت صافي سير بعد مني، انا ما غاديش نطيح هاد الوليد. مشيت بحالي للدار بقيت نبكي، عطيتها البكي، شديت شعري بقيت كنتنتف فيه كنقول شداني نمشي معاه، شداني نعطي راسي. انا دابا حامله، واش غادي ندير بهاد الوليد هذا؟ واش غادي نقول للوالدين ديالي؟ والدين ديالي وخوتي الا عرفوني ما غاديش يرحموني. وانا كنصوني ليه ما كيجاوبنيش، وليت صونيت له صارت ليا ميساج قال لي شوف يا بنت الناس، نهار اللي تفكري تطيحيه قولها لي نمشي معاك عاد نبداو ندويو، اما نتيا باقا هاد الولد في كرشك نساني. صافي اخوتي في ديك الساعه قررت نوقف هاد العلاقه هادي، قررت انا نتخلى عليه، واخا انا كنبغيه بزاف، واخا وليدو. هرست ديك الكارطه، بديت نبكي شحال من نهار وانا ما كنمشيش للخدم. كتقول يا ماما نوضي لخدمتك، كنقول لها فيا البرد مريضه راسي ضرني. وفعلا داك البكا اللي درت وداك التجنين اللي تجننت فعلا مرضت البنات، بقى كيجيني البرد في الليل. في الصحه ديالي كنمشي للخدمه وانا مبهوته، كنمشي للخدمه وانا راسي يحاني صافي بحال اللي مرضت وما بقيت ثقه في حتى شي واحد. حتى واحد النهار وانا نتعرف على واحد السيد وقفني قال لي عجبتيني وما كرهتش نتعرف عليك. قلت له لا خويا اسمح لي انا ما كنتعرفش حيت كنت باقا مصدومه. قال لي انا باغيك الحلال. وانا في قلبي قلت كلشي كيقول هاد الهضره في الاخر كتفلوا على بنات الناس، وانا نقول له لا ولد الناس ما بغيتكش. قال لي واعطيني النمره ديال ماماك نتصل بها. قلت له بهاد الزربه كامله ما كتعرفني ما كنعرفك؟ قال لي لا، هذه 3 شهور وانا كنتبعك، كنشوفك من الدار للخدمه والخدمه للدار، ما عندك لا صحابات وديما راسك حاني ولباسك محترم. عجبتيني بزاف وقليل فين غادي نلقى بنت بحالك. قال لي انا عرفت داركم غدا غادي نجي نخطبك. صافي قلتها لماما، وقلت لماما انا ما مأكداش حيت ما كنعرفوش. صافي وجدنا وحنايا 50% يقدر يجي السيد، 50% ما يقدرش يجي. حتى كنسمع الصونيت طللت لقيت الناس جاو. طلعت انا لبست عليا وهوتنا عندهم، رحبت بهم. بقيت كل نهار كنمشيو للكافي كنهضروا. السيد بالي ولد الناس معقول، عمرو تبسل عليا، عمرو دوا معايا في التليفون وقال لي شي هضره مخسره، ولا قال لي صارت لي تصويرتك، ولا السيد معقول. وعمرو قال لي يلا تمشي معايا للدار. يعني السيد بالي ولد الناس. دوزنا شهرين. قال لي شوف يا بنت الناس انا ما كيعجبنيش نبقى ندور ببنات الناس، انا عندي خوتي كيما ما نبغيش لخوتي ما نبغيش لبنت الناس. قال لي قول ماماك باش نديروا العرس.
ملي قال لي غادي نديرو العرس ناري في داك الساعه كنقول ناري كي غادي ندير نقول له انا حامله. كيفاش غادي نقولها له؟ واش نقولها له دابا ولا حتى العرس عاد نقولها له؟ بقيت كنفكر شنو ندير يا ربي شنو ندير. قلت صافي انا ما نقول له حتى حاجه. السيد تعلقت به وما صدقت ربي عطاني ولد الناس. السيد محترم بزاف ما بغيتش نضيعو من يدي. في ديك الساعه البنات درنا العرس كلشي داز مزيان. غير ليله الدخله بغا يتقرب مني وانا نقول له المفاجاه. السيد مسكين صدمته ما توقعهاش مني. كان كيشوفني حانيه راسي من الخدمه للدار من الدار للخدمه. سيده محترمه وحتى ملي كنت كندوي معاه كنت محترمه. عمرنا خسرنا الهضره كنا بجبينا ولاد الناس. يعني شافني محترمه حتى هو احترم راسو وما قللش عليا الحياه. نهار ليله الدخله قلت له راني حامله سترني باش ربي يسترك في يوم القيامه. وانا كنبكي وحاسه بواحد الندم واحد الحزن. راجلي بقى مبلوكي كيشوف فيا كيقول لي كيفاش حامله ما توقعتش منك. كنتي بنتي لي بنت الناس. يعني انتي اللي خليتيني ما نخسرش معاك الهضره. انتي خليتيني نجي لداركم دغيا. انتي جعلتيني نجيبك دغيا للدار حيتاش قلال بنت بحالك. ما صدقت لقيتك بنت الناس ودابا كتقول لي حامله. بقيت كنبكي كنبوس لي يدو كنقول اسمح لي بزاف ما قدرتش نقولها لك. بغيتك بزاف وما بغيتش نخسرك. هو بقى ساكت في ديك الساعه. شويه هو قال لي انا هوت للصالون. قلت له عندك تقول ماما شي حاجه. ما جاوبنيش داك الساعه مشى للصالون. بقيت انا كنبكي الليل كامل وانا كنبكي كنطلب الله يسمح لي وكنقول يا ربي حتى هو يسمح لي. كنقول يا ربي بعد هاد التفكير كامل ديال اللي غيبقى يفكر يا ربي يفكر شي تفكير زوين ويخليني مستوره معاه. لا غدا الصباح نط وجدت له الفطور. قلت له اجي تفطر. قال لي اجي بغيت ندوي معاك. هو دخل البيت وانا باش نمشي عندو كنحس برجلي ما عنديش. كنحس براسي بحال اللي مشلوله. يعني واحد الخلعه. كنقول ناري غادي يقول لي جمعي حوايجك وسيري بحالك. ناري اش غادي يدير معايا. مشيت عندو قلت له هانا وانا كنبكي. قال لي شوف يا بنت الناس انا غادي نسترك. بقيت كنبكي ومن بعد عنقته كنقول اسمح لي. قال لي هاد 6 شهور د الحباله اللي عندك كلها ما تخرجيش فيها. قلت له صافي ما غاديش نخرج. بقيت 6 شهور وانا غير في الدار كنتعامل معاه مزيان ولكن هو كيتعامل معايا مزيان ولكن معصب عليا. يعني السيد ما فرحانش بحال اللي كان فرحان في الاول. كان متوقعني حاجه اخرى وطلعت حاجه اخرى. السيد كان فرحان بيا في الاول بزاف. من بعد من اللي ولدت قال لي اعطيني الطفل. قلت له شنو بغيتي به؟ قال لي انا غادي نشوف شنو ندير. صافي مشى حدا الجامع. الناس كيصليو هو حط الولد حدا الجامع. ملي خرجوا الناس بقاو كيشوفوا الوليد حدا الجامع وبقاو كيتسائلوا كيقولوا مين جا هاد الوليد هذا؟ شكون اللي حطوه؟ كيفاش قدروا يحطوا الرضيع في حدا الباب الجامع؟ هو يجي راجلي ويقول لهم راجلي دم من هاد الوليد. قالوا له ما عرفناش كاينه حدا الباب الجامع. جا راجلي هزو قال انا اللي غادي نربي هاد الوليد. والناس بداو كيشكروه كيقولوا له ونعم الراجل تبارك الله عليك. وما بقاو كيدعيو معاه كلشي كيدعي معاه. هو يجي عندي ويعطيني ولدي وقال لي هانتي دابا مستوره قدام الجميع. وانا فرحت بزاف. هو ينعس ديك الليله وحلم الرسول صلى الله عليه وسلم قال له كما سترتي داك البنت ربي غادي يسترك في الدنيا وفي الاخره. ونض في الصباح السيد فرحان قال لي حلمت واحد الحلامه زوينه. قلت له شنو هي؟ قال لي جاء عندي النبي وقال لي كما سترتي ديك البنت انت مستور في الدنيا وفي الاخره. ناري البنات انا فرحت بزاف والحمد لله دابا عايشين في قمه السعاده وكنربيو دابا انا وياه داك الطفل وهو فرحان به انا فرحانه بولدي. الحمد لله ربي سهل عليا وهو جاب لي ولد الناس. نصيحه البنات اللي غادي نوجهها لكم عمركم تستسلموا راسكم. عمركم تعطيو راسكم لشي واحد. راه اي واحد قالكم يلاه معايا نضر عرفوه ما كيبغيكش. واش عمركم راجلكم غادي يقولكم
صارت لي تصويره عريانه بلا صورتي راسك كيقول لك لا مسحيها، ما نعرف يطيح التليفون، ما نعرف صاحبي يشوفها، كيبقى خوفان عليك. اما ولد الناس اللي ما عنده غرض فيك يبقى يقول لك صور لي راسك، اجي معايا، بوسيني، دير لي هادي، ترك لي هادي، حتى الا ما وافقتيش يبقى يقول لك ما كتبغينيش. ما تثقوش البنات، راه ما تثقوش، راه الرجال خطر، كيبغيو بنت الناس اللي معقوله، ما كيبغيوش الشياطه ديال الزنقه. الشياطه ديال الزنقه طلعت لهم في الراس، هما باغيين بنت الناس، هما باغيين بنت الناس اللي يولدوا معها الولاد وتربي ولادها. اما هما اش غادي يديروا ببنت الزنقه؟ بنت الزنقه عطا الله، بنات الناس اللي رجعوا قلال. تبتوا البنات، تبتوا، ما تثقوا في حتى شي واحد، وعرفوا واحد الحاجه، اللي كيبغيكم كيجي للدار. والله هي البنات اللي كيبغيكم كيجي للدار، ما كيجيش يقول لك يلاه معايا للدار. واخا ما عندوش يبقى حتى يجمع، يبقى حتى يجمع ومن بعد يجي يخطبك، ولكن كتبقى ديك العلاقه زوينه. مهم ما تستسلمش راسك، ما تعطيش راسك، باش حتى الا سمح فيك شرفك يكون زوين ونقيقي. وخصكم ديروا في بالكم واحد الحاجه، نهار اللي يشوفك داك السيد اللي مشيتي معاه مع راجلك يدفل على راجلك، يقول باللي شحال شبعت من هادي، عاد انت جاي تاخدها. علاش ما تكونوش يا البنات راسكم مرفوع، كتخرجوا مع رجالكم وانتم راسكم مرفوع، وعارفين باللي حد ما دوا معاكم، وحد ما ضحك عليكم، وحد ما عطيتو له راسو. نتمنى اخوتي تاخذوا عبره من هاد القصه هادي. وهاد الرجال اللي كيسمعوا هاد القصه اتقوا الله في بنات الناس، باش ربي يتقي الله في ولادكم.